حبك سفاو مجرم وماسك لي سلاو. هو بتكشف عن شروط العقد وقعتيه مع شركة Music Is My Life، لكم سنة بيمتد؟ شو الخيار الثاني؟ تاكلي مانجا. okay يلا. تاكلي مانجا؟ ايه. اوف، مع سبانخ. لا، شو مع سبانخ؟ لا. بدي صعبها. حاعطيكي شقفة بس هيك، يعني صغر قد ما في، بس يعني هو صعب الخيار، بده يكون صعب، شو اسمه؟ مش انه يكون شيء هين، يكون صعب. وحده وحده بس. ايه اثنين. ما حكتر لهن الشوكة، الشوكة بتساع على القد. يا الله. تحت يلا. avion. طب please بس عن جد وحدة. avion avion، مش انت صغيرة ب The Voice Kids قالوا لك avion، طيارة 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 طيارة، ليك شو طيبة. طيبة. بعد وحدة. لا أنا عم بزعل، أنا عملتهم بزعل. أنا عملتهم بزعل. زعل. لا لا والله بزعل. والله العظيم ما فيني. بزعل. عن جد ما فيني. طيب بعد في غني، بعد في شيء تحت، يعني بعد في بدي يغني لها للمانجا، حبك تفاح. مانجا وتفاح. حبك مانجا يلا. وتفاح، يلا. حبك سفاح مجرم وماسك لي سلاح، حبك مانجا وتفاح، حبك مانجا وتفاح. okay، هلا بدي اياها كمان تحدي انك تقولي حبك سفاو مغرم وماسك لي سلاو، بس هي ثلاث اربع، بس هيدا المقطع. يلا 1 2 3. حبك سفاو مجرم وماسك لي سلاو، حبك مانجا وتفاح. بقيت على كثير قوية، please بعد مرة please. خلص. يلا بس بس مرة، لك شو مهضومة، لك انت مهضومة كثير. يلا 1 2 3. حبك سفاو مجرم وماسك لي سلاو، حبك مانجا وتفاو، حبك مانجا وتفاو، قلبي ما كانش متاع. ليك وبتقول متاو، بتقول متاو، حبك سفاو، بتقولها هيك يعني. ولك كثير كثير مهضومة انت، اصلا انت عندك روح انك مرة بالكواليس تشوفك مهضومة، يعني مانك حدا انه هاي البنت اللي هيك. بحب الضحك اكيد. ايه بتحب الضحك. طيب لين حايك بين انك تكشفي عن اسم اسوأ مدرب ب Voice Kids، او يعني بين تامر حسني ونانسي عجرم وقاسم الساهر، بين انك تعملي تحدي ال hula hoop بدون ما توقعي على الارض. يلا بتجربي؟ ايه. بتعرفي؟ لا بس بنجرب. يلا قومي. oh no oh no. okay. طب انه حلو كثير، حلو كثير، حلو كثير، طولت. خلاص هيدا هو؟ خلص هيدا هو. ما بده شيء ولو شو بك انت، ما بده شيء. يلا. انا sorry بس بالميكرويات. ليك ما بده شيء. علقت، علقت.